لازم نذاكر الناس. كام؟ انت ميولك ايه؟ ترجع لميولك. معظم المجالات كلها متاحه تقريبا قدام. شيء معلش احط على الارض ايه؟ والله انت تستنصح حد يعرفك كويس. بقول لك عشان افسر على الناس لازم تختار مش كلام ممكن. انا حريص طبعا مش معناه انا عارف والله، فانا عشان المرحله الجايه عايز احدد بعض كده بعد السنه متخرج دلوقتي 5 سنين هكذا. ليه كده؟